المكنة الانفرتر الشنطة الجديدة، عاوزين نرجعها كده عشان جالنا عليها أسئلة كتير. 30. المكنه دي انفرتر بالعربي بنقول كارتة. يعني من جوه المكنه مفيش ملفات. الناس اللي بتتصل تسال دي من جوه مش ملفات نحاس وكده، دي كارتة او بوردة بالعربي. بوردة زي اللي موجوده في الكمبيوتر كده، ايسيهات ومكثفات وخلافه. هنا بقى ايه، نبص على الشغل من جوه. اول حاجه هتلاقيها اول ما تفتح الكرتونه الكتالوج بتاع الاستخدام، عليه التلات قدرات هم للماكينات 230 و 88 لحد 330 امبير. بعد كده هتلاقي الوصله بتاعت البنس اهي، وادي الارضي الوصله برضو معاه سلك محمل، كونكتورات نحاس اهي. بعد كده ده الماسك اللي بيجي معاها، ماسك الحمايه، ادي الايد بتاعته، وادي الازاز بتاع الماسك اهو كده هو كامل. كمان هتلاقي معاه فرشه معدن عشان الرايش، والحزام برضو بيجي معاها عشان لو عايز تحطها على كتفك تطلع بيها اماكن عاليه، حتت ضيقه ولا حاجه. المكنه اصلا خفيفه، خلينا نشوفها بقى. ادي المكنه اهي، حجمها صغير جدا جدا، وزنها ما يجيش يعني حوالي 3 كيلو، 3 كيلو ونص ولا حاجه. ده المفتاح بتاع الباور بتاعها من ورا اهو شغال. الفكره بقى ان المكنه دي بتشتغل معاك 220 فولت على البيت، بتشتغل كمان مولدات. ادي مفتاح التشغيل، من دي البكره اللي بتعلي وتوطي منها، وهنا ايه مطرح ما بتحط الوصلات. خلينا نشغلها. المكنه اهي اشتغلت، فيها من ورا مروحه عشان التبريد، ده الزرار بتاع التعلية والتوطية على حسب بقى اللحام بتاعك. لما دي تنور معاك اول ما تبتدي تركب الوصلات وتلحم. كده المكنه بكل المشتملات بتاعتها، الفرشه، الحزام، الوصلتين، الكتالوج، الماسك والازاز بتاعه. ان شاء الله هنعرض لكم برضو ال 330 وال 280 امبير. السلام عليكم.